عالم ليلى. السلام عليكم أحبائي، أنا ليلى وهذا أخي زكريا. مرحبا. اليوم سوف نتعلم معا طريقة تحضير عصير الفراولة الشهي والصحي. قبل أن نبدأ، من الذي سمح لزيكو بالدخول إلى المطبخ؟ بدون مزيد من الانتظار دعونا نتعرف على المكونات التي نحتاجها اليوم. 400 غرام من الفراولة، نصف كوب من حليب اللوز، كوب من اليوغورت، ملعقة واحدة من العسل، ملعقتان من مستخلص الفانيلا، 4 مكعبات ثلج. هيا نبدأ التحضير معا. أولا نضع الفراولة داخل الخلاط الكهربائي. نأخذ كوب اليوغورت ونضيفه إلى الخليط، ثم نضيف ملعقة واحدة من العسل. بعدها نضيف نصف كوب من حليب اللوز الشهي والصحي. لا ننسى إضافة ملعقتان من مستخلص الفانيلا. وأخيرا نضيف 4 مكعبات ثلج بهذه الطريقة. قبل استعمال الأجهزة الكهربائية نطلب المساعدة من أمي أو أبي. أبي، هل يمكنك تشغيل الخلاط الكهربائي من فضلك؟ يا له من عصير شهي! يمكنكم تقديمه في كوب مزيناً على طريقتكم المفضلة. نتمنى أن أعجبتكم وصفة اليوم. نراكم في حلقة قادمة إن شاء الله. مع السلامة. لا تنسوا الإعجاب بالمقطع، الاشتراك في قناة عالم ليلى، وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد.